اخ ايخ واوف، يا مشاهد مع اغلى ضيوف، وحياتك لحقت تشوف، نحنا بقرب تنحل بدنا نحكي على المكشوف. يا جاي تشيل عنا هموم، شكلك لايق شو مهضوم، منفكر لقيت الحل، نركع منصلي ومنصوم. قربت تنحل الأربعة بعد الأخبار على الجديد.